مرحبا بكم مستمعينا ومشاهدينا عبر قناة يوتيوب الخاصة ببرلمان راديو. أنتم على موعد مع برنامج صحتك نناقشوها معي أنا هند بن رهو. برنامجنا توعوي محض كيعطيكم نصائح والإرشادات على لسان مختصين وأطباء. في حلقة اليوم من برنامجنا غادي نهضروا على الشخير عند الأطفال، ومعايا في البلاطو اللي دائما كيرافقني بروفيسور عبد الإله المدني، اختصاصي في أمراض الأطفال والرضع وحديثي الولادة والأمراض العصبية عند هذه الفئة. بروفيسور مرحبا بك. مرحبا. بروفيسور، كنسمعوا بان الشخير كيكون عند الناس الكبار الوغ كو الوليدات شويه كتجينا في الشكل. علاش كيكون الشخير عند الاطفال؟ واش هو سيمبتوم زعما ديال شي حاجه مزيانه ولا كيكون فيه خطر؟ هو الشخير كيكون عند الاطفال كيكون يا اما في الانف، تيكونوا ديك الجليدات لي فيجيتاسيون اللي تيكونوا باقي ما دابو هما نورمالمون تيكونوا عند كل شيء. الاطفال تيكونوا باقيين في البطن، وملي كيتولدوا الطفل ولا قبل ولا شويه من بعد تيدوبوا ديك الجليدات. كاين بعض الاطفال كيبقاو عندهم دي فيستيج كنسميهم، كاين اللي كيبقاو عندهم اذا الطفل ما تيعرفش يتنفس من فمه. الا تسدينا هنايا كان مسدود وكيتنفس لازم كنسمعوا ديك الصوت. الاكثريه هادشي عند لي بيبي الصغيورين، وملي كينعس الطفل ولا حتى حنا الكبار اللسان تيطيح للور. ملي كيتزيد يتسد الحلق اذا هنا تيبان واش مسدود ولا محلول بحال شي شرجم. الا كان محلول غير شويه تيبدا يصفر هكاك تيوقع. وكاين عند الاطفال اللي كبر شويه كيكون عندهم هاد لي فيجيتاسيون ولا انعواج مثلا في الانف ولا مشكل في هاد العظم ديال الانف، ومثلا عندهم الحلقم. اذا هادوك تيسدوا هنا اللسان تيطيح اللور ملي كنعسو، تتولي واحد الصعوبه ما كيبقاش يتنفس في التنفس. وكاين بعض الاطفال اللي كيديروا توقف التنفس، كتلقاه كينعس وتينق بحال مخلوع بحال مقجوج بحال الى. اذا هذا هو المشكل ديال الشخير، هو صعوبه في التنفس. والاكثريه كتكون ميكانيكيه، لان يا اما الحلق مسدود يا اما اللسان. بعض الاطفال اللي عندهم لسان كبير بحال الصبغه الثلاثيه حتى هو تيقدر يسد الحلق واكثريه في النوم، يا اما كيكونوا لي فيجيتاسيون اللي هما كنقولوا ديك الجليدات. وفي حالات مثلا كانوا الجليدات بروفيسور والحلاقم، دونك ضروري نتوما كتنصحوا باش يحيدوهم كمصا باش ما يبقاش خير؟ هي ما تنجوش نقولوا ايه ولا لا، خصنا نشوفوا واش مأثرين على الطفل. اول حاجه واش مأثرين عليه في النعاس ديالو، لانهم اكثر تيبانوا في النعاس، ولكن النعاس هو نص ديال حياتنا. الا واحد الطفل مقجوج وما تيتنفسش مزيان الليل كامل، هي نصف حياته ناقصو الاكسجين. والاكسجين عند واحد الطفل اللي في واحد السن ديال كيكبر، خص الدماغ ديالو تيكبر، خصو لازم الاكسجين باش يطول، خصو الاكسجين باش الميتابوليزم ديالو يدار، خصو الاكسجين. اذا هاد الاطفال اللي عندهم مسدود النيف ديالهم ولا الحلق واللي كلهم ما تيدابزوا باش يتنفسوا، تأثر لهم على الطول، تأثر لهم على الذكاء، على المدرسة، ديما فيهم النعاس. هاد العضلات هادو الجناب ما تنستعملهمش في التنفس الطبيعي، ولكن الا سديت الكنيف كاكا وديك التنفس بدا تحس بهم، وبقوت لي الليل كله ما تيخدموا تيوليو مسكلي، وحتى الضلوع تيتقلبوا، هاد القفص الصدري كيولي بحال الا مقلوب، كيبقاش في الطبيعه ديالو. والطفل النهار كله متاثر لان ما نعش مزيان، لان اذا عندهم تاثير كبير. وهما غنحيدوا واحد الحاجه اللي ما خصهاش تكون، لان خصهم يكونوا دابو. ماشي غنحيدوا شي حاجه اللي بحال دابا الحلقم، خصهم يكونوا دابا على الجلود. وحاجه اللي زايده هي ما توصلهمش الدم، ما فيهمش الاوعيه الدمويه، اذا تيتعفنوا. وحتى ملي كناخذوا لي زونتيبيوتيك ما توصلوا لهمش الدم، اذا تيكونوا مصدر ديال التعفن. اذا الجلود كلهم تكرفيس، ما عندهم حتى شي منفعه، تاثرنا على الطفل بصفه كبيره. اذا كندير واحد الراديو ولا كنديروا المنظار، الا كبينا بانهم كبار، بانهم سادين الطريقه ملي كيدوز الريح، كنسولوا الاباء واش تيعرق الطفل، لان ملي تيكون ناقصني الاكسجين تنعرق. كتلقاهم كلهم
وكيأثر حتى على هذا القدامي بحال كيدفع، كتلقى كيبان ما تيشخر هو فايق، فمع ساكن تينعس تيتحرك الليل كامل، تيفيق بحال مخلوع لان تقطع فيه هذا. اذا هذا خصو ديريكتومون تنصيفطو عند الطبيب المختص في الويغيل باش تيحيدهم. كاين المشكل ديال الحلاقم فعلا عندهم دور في المناعه، ولكن هما اول سبب ديال روماتيزم القلب، واول سبب في الافتتاح ديال القلب عند الاطفال في المغرب، لان ديك المرض ديالهم تيقيس القلب، تيقيس الدماغ، تيقيس الجلد، تيقيس الكلاوي، وتيقيس حتى السيستم نيرفو كيعطي هذا. اذا ولكن ما تيعنيش بان ديك الطفل الا حيدناهم صافي. انا بحال كنعطي ديما مثال، تنقول من الجسم بحال شي قشله العسكر فيها 1000 عسكري وفيها 2 في الباب، 2 في الباب هما الحلاقم، ماشي الا حيدنا 2 في الباب صافي القشله راه ما فيها حد. اذا الا كانوا كيجيو اكثر من 4 مرات في العام والطفل تيمرض بزاف وتيكونوا بويض وهذا، كاين خطر على الطفل تيتحيدوا وما كاين حتى شي مشكل. بروفيسور بغيت نعرف شنو النصائح وشنو كيفاش مثلا انا نتعامل مع ولدي الا عرفتو انه كيشخر وعنده هاد المشاكل مثلا اللي هضرنا فيها. هو خصنا نرد البال لولدي هو ناعس، لان الا كان ناعس بحال كيعرق تيشخر تيتخنق بل ما كنسمعوا الشخير ديالو من البيت الاخر، ما تيصبح عيان، الدراسه تيوكل كيديه النعاس ما تيتبعش. خصنا نردوا البال واش كيشخر ولا لا، وتنردوا البال واش تيتنفس فمو محلول ولا فمو مسدود، وفي الشك كنشوفوا الطبيب باش تنشوفوا واش جلود، واش لسان كبير في بعض الامر في بعض المتلازمات، واش عنده مثلا واحد التشوه في الانف، واش الحلاقم كبار. وعلى حسب الطبيب على حسب كل طفل تنقولوا هذا خصو الدواء هذا خصو يحيدو، باش الطفل كيمكن له يطوال كيمكن له ينعس مزيان بحال اللي قلت النعاس نص حياتنا. وبالنسبه للرضاع واش كيكون نفس المشكل؟ لا الرضاع تيقدر باقي عندهم الجلود، هذاك تيكون مشكل الجلود، الحلاقم ما تيكونوش العامين الاولى، وكيمكن نصبروا عليهم شويه على ما تيكبر شويه وجههم، ولكن بحال نفس الشيء اذا كانوا عطانا المعطيات بان هذاك الطفل مكرفس تنحيدهم. وفي حالة ما كانش مثلا الحلاقم وما كانوش يعني المشاكل ديال جليدات الأنف، شنو كيكون المشاكل الأخرى؟ يعني بدات تكون مشاكل عادية؟ لا عادية، تشوه في شي حاجة ولا الأنف ولا دونك ما كيكونش خطر على الطفل ديك الساعة. لا الا ما كيدوزلوش الاكسجين الجسم ديالو راه كاين مشكل، كاين مشكل، ما نقولش خطر ولكن كاين مشكل كبير. وشنو كتنصح الوالدين يتعاملوا مع الاطفال ديالهم؟ ملي يقول لهم طبيب الاطفال خص يحيدوا الحلاقم يمشيو يحيدوا الحلاقم، ملي يقولوا خصو يتحيد جلود يمشيو يحيدوا الجلود. شكرا لك بروفيسور المدني على نصائحك اليوم اللي قدمتيها للمستمعين، نتمنى انكم استفدتوا. خليت لكم الراحه، نلقاكم في حلقه جديده وموضوع جديد. كانت معكم هند بن رهو، شكر موصول ايضا للطاقم التقني. الى اللقاء.